السلام عليكم متتبعي الكرام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. فيديو جديد ان شاء الله، تويبات جداد. جيت نوريكم تويبات جداد والخدمة اللي خدمت اللي مطلوبه عندي هاد الايام حتى هي. المهم الجزء الثاني ديال الفيديو ديال البارح، المهم حيت كثارين عليا ال pièces ما صورت النص وخليت النص. المهم هاد الفيديو البنات هانتوما التويبات صراحة هما قبل ومن بعد ملي تخيطوا. المهم اللي مخيطين راه غادي يبان لكم، اللي ما بانوش راه دوهم ولاتهم قبل ما نصورهم. المهم بالصحة للناس كاملين وتحية لكلياناتي من هنا. هانتوما البنات صراحة تويبات غزالين، الزواقه فيهم وال qualité غزاله صراحة. ما نكذبش عليكم البنات، طاحوا عليهم العيالات مشاو كاملين ما بقى حتى واحد فيهم، والحمد لله على كل حال. وان شاء الله نجيبوا تواب اخرين باذن الله وتشوفوهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. هانتوما البنات الزويقات غزالين غزالين بزاف. هذه حله جديدة عاوتاني. المهم البنات الخدمة جديدة ديال العواشر حتى هي. المهم فيها فراشات وكسيوات وجليلبات البنات. المهم كل نهار كنبغي انني نشارك معكم الخدمة ديالي باش انكم تشوفوا شنو كاين حتى البنات. المهم اللي لقيتو فيها المشكل قولوا لي في التعليق انني نخدم لكم عليها. ومرحبا بكم ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي. المهم البنات ما تنساونيش من les likes والاشتراك في القناة، وشاركوا الفيديو مع الاحباب ديالكم الاصدقاء ديالكم. هذا الفيديو البنات كيعمم انه فيه جليلبات، كسيوات، بيجامات، دراعيات، فراشات. المهم خليكم مع الفيديو والسلام عليكم. هادو البنات الكسيوات بالثوب ديال الخيط ديال العبار، ماشي ملحفه ماشي، مهم الثوب غزالين صراحة الله. هاد الخدمة خدمت فيها في هاد العواش وفي هاد الصيف، بغاوها الناس بزاف البنات، مطلوقين ومريحين انك تلبسيها في الدار وتخرجي بها، منها كسيوه منها بيجامه ديال الدار منها كلشي. صراحة البنات والله الا تجي في اللبسه غزاله وكتجي انيقه ومريحه. وهاد الزرقاء هذه اللي فيها الزواقه هو الثوب الملحفه، ثوب الملحفه مخدومة ب les plis من الوسط وبالحزام. وهذا البنات هذا الثوب ديال العبار ديال الخيط حتى هو مخدوم ب les plis من التحت و simple بال col داير، واليدين ما فيهم حتى شي حاجة، ما فيهم لا les plis لا والو. وهادو يا البنات فراشات خفاف، تيجيو 3 كار، تيجيو غزالين البنات مخدومين بالدونتيل. هذا الثوب ديال العبارة البنات ديال الخيط ماشي ملحفه. وهذا حتى هو نفس الثوب، حتى هو فراشه 3 كار حتى هو جاو. المهم صراحة جاو غزالين بجوج البنات. راه حتى الثوب تيلعب الدور، الثوب الا كان غزال كطلع البياسه زوينة، حتى الزواقه ديال الثوب وسميتو كطلع فنه. يعني الثوب كيعاون البياسه تطلع. الا كان الثوب زوين والفصاله زوينة راه واخا ما دير ليها والو كطلع simple، ولكن كتجي فنه. وهذه البنات هذه بيجامه بالثوب ديال الملحفه، حتى هي جات زوينة بالدونتيل الغليظ كبير. درت ليها هنا سليته من وسط الصدر وسليته من اليدين، صراحة جات غزاله لا في الشكل لا في المنظر. حتى في الفصاله ديالها جات فنه، جات مع مولاتها غزاله كتحمق تحتها. وهذا الثوب ديال الجوهرة مخدوم بالراندا نصدق، حتى هو جا غزال صراحة الله. الراندا البنات كتبقى شي حاجة زوينة، يعني الجوهرة يتخدم بالراندا او لا نصدق طريسنات حتى هو تيجي زوين. خدمة المعلم المهم غير يكون الثوب زوين، يكون الثوب شوية زوين وشاد في راسو. اللي خايبين هو دوك المطلوقين اولا اللي كيتمازاو، دوك اللي خايبين. اما الثوب يكون زوين وشاد في راسو، تخدمي به الراندا وتخدمي به الطريسنه، السفيفه اللي بغيتي، تيجي حتى هو غزال. هذا باللون الشيبي حتى هو جا صراحة غزال.